مثلا لو قال أراد أن يقول الحمد لله رب العالمين في سورة الحمد، قال الحم وعطس أو سعل أو تثاءب، ما يقول عقبها دل الله، يقول أنا قلت الحم طلعت من دون دال، وعطس ودل الله، ما يصير، هذه كلمة واحدة انفصلت حروفها، يرد يعيدها يقول الحمد لله حتى تصير كلمة مضبوطة. أو قال مالك يوم أو عطس، قال الدين، انفصلت، مع أن هذه كلمة الدين كلمة غير كلمة يوم، لكن بينهما ارتباط. مالك يوم وعطس أو سعل، ما يقول الدين رأسا، يقول مالك يوم الدين، حتى يصير ارتباط بين الكلمات، فهذه لا بد من مراعاتها.